الحقيقة هي مسؤوليتنا، وأن الصمت لم يكن يوما خيارا في وجه الظلم. إن الجرائم التي ارتكبت لم تكن مجرد أحداث عابرة، بل كانت إبادة ممنهجة هدفها القضاء على الوجود والهوية، كما حدث بالأمس في شنغال وعفرين وسريكانية وجريسبي من قتل وخطف وبيع نساء واغتصابهن وتهجيرهم القسري. اليوم يحدث ويتكرر في الساحل السوري أيضا. لم تكن تتوقف طبول الحرب في سوريا عندما سقط نظام الأسد البائد وصعد تنظيم ما يسمى هيئة تحرير الشام إلى السلطة، وما كاد الشعب السوري أن يحس بالطمأنينة حتى أتت أحداث الساحل السوري كالموج الهائج الذي عكر صفو هذا النصر التاريخي لشعب عانى لسنين من القهر واستبداد النظام الحاكم، ليفاجأ بأنه أمام بداية جديدة من دائرة الظلم التي ستدور وتستهدف هذه المرة الساحل السوري ذو الغالبية العلوية، والتي شهدت في الفترة الأخيرة تصاعد أعمال العنف والإجرام والقتل الطائفي. الناس يروحوا يبعثوا على القرى الثانية مشان يخبروا بفظاعة الجرائم، مشان ينشروا الرعب قبل ما يدخلوا على القرية الثانية. للأسف هذا اللي صار. قذف الرعب بالقلوب بشكل كان مو طبيعي، يعني الناس كان همها تاكل تشرب، صار همها الله دخيلك بدنا نعيش. ناس ماتت من الخوف حرفيا، عندنا ناس انجرضوا، ناس استشهدت نتيجة الرصاص، اطلاق الرصاصي اللي صار. نحن ما عاد نعرف وين بدنا نروح، تخبينا بالأحراش، تخبينا بالغابات، قضينا أول يوم بخوف ورعب، ما بنعرف شو كان ناطرنا، ما بنعرف إنه هذا الشيء كان بداية لشيء أفظع بكثير، شيء لا يتقبله لا عقل ولا منطق. قص بيتهم بالكامل فقط لأنهم علويين. اللي ظل عايش للأسف تشرد وهرب، اللي مات، واللي عاش تشرد وركض هربوا على القاعدة الروسية بحميميم. بداية الأحداث والتصعيد الأخير والأحداث المستجدات السياسية لما ظهرت وصعود يعني جماعات جهادية سلفية، دائما نحن كحركات وتنظيمات نسائية بشمال وشرق سوريا كنا نحكي ونطالب ونظهر مخاوفنا انه هي جماعات جهادية ولهم تاريخ مخيف بالفعل، إلا أنه المجتمع الدولي دائما كان بيعطي الفرصة لعل وعسى أنه يتغيروا. أرقى يعني شو خوب بارزة جن شو خوب بارزة جبر حياة أنا ممكن يعني روشة فيها جد مين هم بري يعني قاتل كره توندي إشكنجة سر ناسني تنري كشتج هو يجي أساس وجد شو خوب بارزة. لأنه نحن كنيسة دائما بهاي المنطقة، سواء كنا سياسيات سواء كنا نشتغل بالمجال الاجتماعي أو بالمجال الخاص بالمرأة، دائما أنا في عندي جبل أستند عليه واللي هو قوة حماية المرأة، لأنه أنا بالمرحلة الأولى لازم أحمي نفسي حتى أقدر أو أكون قادرة أنه أنظم نفسي. أنا برأيي هذا النقاش كتير مهم. ليش؟ لأنه نحن صحيح كشمال وشرق سوريا في عنا إلى حد ما تنظيم وأمان، ولكن نحن اليوم جزء من الجسم السوري، وإذا في عندي جزء آخر فيه نزيف، فيه إبادات، فيه مشاكل، فنحن طبعا ما لازم نكون مرتاحين، ولازم يكون في تضامن بين الأجزاء الأخرى. مشان هيك يعني سواء من الناحية الإنسانية، سواء من الناحية الروحانية، سواء من ناحية المساعدات حتى ولو كانت كثير قليلة وغير كافية، ولكن التضامن شيء إنساني وواجب علينا كلياتنا. تشعر غالبية المكونات السورية من كرد وعلويين ودروز وسريان وغيرهم بقلق بالغ إزاء ما ستؤول إليه الأمور، لأن كافة المؤشرات تدل على عملية تحول تدريجي إلى الجمهورية الإسلامية السورية.
فالإعلان الدستوري يتجاهل هوية سوريا وتعدديتها ويتغاضى عن اللامركزية وتوجيه إشارات طمأنة إلى مكونات سوريا التي أملت أن تؤدي دورا في بناء سوريا ما بعد الأسد. عدم ذكر اسم أي مكون من مكونات الشعب السوري يعد إقصاء واضحا لمكونات المجتمع السوري في صياغة الدستور الجديد وخاصة المكون الكردي، وكذلك عدم ذكر أي شيء عن القضية الكردية. طبعا البند 23 هو ذكر قبل ذكر بنود عن الحريات وعن الحقوق. البند 23 نسف كل ما ذكره، لأنه اشترط لتحقيق هاي الأمور ألا تكون مخلة لا بالنظام العام ولا بالأمن العام ولا بالمصلحة الوطنية ولا بالمصلحة العامة، فكأنه كل بند انحكى فيه شيء عن الحقوق غير موجود أصلا. كمان عندنا بالأحكام العامة والمبادئ عندنا البند 3 عندما يقول الأحوال الشخصية للطوائف تراعى. طبعا هذا كان حال الدساتير السابقة. قانون الأحوال الشخصية عندما كان يعتمد التشريع الإسلامي فهو عمليا فرق بين المكونات، يعني الدين المسيحي أو المكون المسيحي أو السرياني ما كان يلجأ للدستور السوري لحل مشاكله الأحوال الشخصية، كان بيلجأ للأحكام الطائفية أو الطوائف، يعني أحكامه الدينية. الدستور الجديد كمان ينفي كل حقوق المرأة، خاصة حقوق المكونات. يعني كنا بالحكومة السابقة كديانة يزيدية محرومين حتى من أبسط الحقوق. اليوم لازم نمثل هذا الصوت. الشيء الثاني الموجود بالدستور هو الدستور أمر الواقع، كما هي سلطة أمر الواقع، دستور أمر الواقع يستند إلى ذمية هذه السلطة. لذلك التشريع والتفنيد في هذا الدستور هو أمر كأننا نقول له نقبل منكم هذا أو لا نقبل. هو الدستور كما أعلن القنوات الرسمية في الإدارة الذاتية مرفوض كذهنية وكأمر واقع بانتظار التحليل السياسي، هم بانتظار أن يكون هناك ما يبرر بقائهم في السلطة أو اللعب على وتر الوقت. يعني هي نحن نفهمه من خلال الإعلان الدستوري إعطاء الشرعية واللعب على وتر الوقت، ونحن كنساء لازم نرفع سقف مطالبنا حتى نطالب بالرئاسة.